السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتكلم اليوم عن كيفية إزالة الضجيج من مروحة الكمبيوتر. طبعا هو في علم اسمه علم محاكاة الطبيعة، عم يستفيدوا من الحيوانات، من النباتات، من الظواهر الطبيعية لإيجاد حلول تقنية تكنولوجية صناعية، أحيانا ينجحوا وأحيانا يفشلوا. من هذه الحلول هو استخدام ميزة الطيران الصامت لطائر البوم. طائر البوم من أهدأ الطيور في الطيران، من المعروف أنه صامت، لذلك يعني هو يباغت فريسته وينجح في اصطياد الفئران بسبب ظاهرة التخفي عنده أو ميزة التخفي الناجمة عن الصمت في الطيران. طبعا هو سبب صمت البوم في طيرانه يعود إلى شكل جناحه، مثل ما نشوف عندنا هون شفرات مروحة الحاسوب أو الكمبيوتر. هي بالعادة تجي الشفرات هكذا، يعني لا يوجد لها نهاية على شكل سن المنشار. فأضفت إلى المروحة هذه الميزة في نهاية كل شفرة، وضعت مثلثات على شكل سن المنشار كمحاكاة لجناح البومة، لأنه جناح البومة سبب هدوءه يعود إلى أنه نهايات ريشه أو ريش الجناح هي على شكل سن المنشار، ما يؤدي إلى تفتيت أو تشتيت الرياح أو الهواء المتدفق حول الجناح إلى دوامات صغيرة، كما لو أن شتتنا نهر هائج إلى جداول صغيرة. أنا استخدمت هاي الشفرة. طبعا أنا مو كاملة، هي لازم نكمل كل الشفرات، نجري هذه العملية سن المنشار على كل الشفرات. فأنا استخدمتها في حاسوبي، وهي يعني فعلا صار الصوت هادئ جدا، ما في صوت مثل الأول. هلا عملت أنا تسجيل للضجيج لمروحة الحاسوب قبل وبعد. هلا هون عندنا المروحة بدون تعديل، يعني ما أجريت عليها أي تعديل. وضعت المايك على أعلى المروحة وشغلتها بجهد 12 فولت مستمر ومنظم. شوف الضجيج عالي، شوف الإشارات، هاي كلها ضجيج، هاي كلها ضجيج. هون الخط هذا عريض، هذا دليل انه ضجيج. الصوت مرتفع واضح، هذا قبل التعديل، المروحة قبل التعديل. سجلت صوته على برنامج صوتي جولد ويف، برنامج جولد ويف. هذه كلها ترددات. هلا نشوف هلا المروحة بعد التحديث، بعد ما أجريت عليها التحديث أجريت تسجيل لها أيضا. نعيد من الأول. شو أول ما تشتغل المروحة في صوت يبدأ ثم ينتهي الصوت، شيء طبيعي أول ما تشتغل المروحة. شوف هون اختفت أغلب الترددات المزعجة، هي ترددات صوتية مزعجة، ترددات هي ضجيج ضمن نطاق الضجيج. هاي كلها ترددات أصبحت مستواها منخفض جدا. هاي المروحة أنا عم أغذيها من جهد منظم 12 فولت. فهذا يندرج ضمن محاكاة الطبيعة، الاستفادة من الطبيعة. أي عندما تنظر إلى الطبيعة تشوف أنه في حلول بالحيوانات أو بالنباتات. وشكرا.